لهم عنتي لوزي مدرخ زي المصانعيو طعمي دس لبل سراح دس لبل مويا اللي كبر له كاب زمنا أس لا على ويهون قدم حسكم خازي وخاني قدم لكم خم تسرح تسرحوا زيادة ما من حس قدوس أبي وهني مساخم يخون اتخذ وصحنا أنا أفتح عندي تخكلني دستني تحست يون إشتى خوين بيني بعاقم يوتت الليو خزون زن الوصع جنزب حمشتميتي حامساي شح يجن خان الله مالتي تنحي زي عندنا كاوون اسهم لما هم تو حسك مني هم قلت الله عيلكم يو كاو قرب يخون كاو رحوق يخون أفاليتكم لخد حجزنا تسفان صبي لنا جاهر ما يفصم يبصحنا منه من يبمرة تعوذ له ترى خبث كله 5 جنيه دلي مالتي بزح صراحة قديفو جزء يسوي يلوم عنتي ناس راح وني بتحرقت ونعرف ساعة زول سوون لنا أزي كله قديف موت أو سلسلة ترى كمس جاني جبوا مالتي قدام أبي هني كم تناتجلس أنا حب طعم تاريخ أو بتاع بتقرأ درجات راحتي خانة ويبتنبين راحتي خانس كم هاجر وننخر علو قدام كفتم 4 كاب كوحي تفلفل مستصور قدام التنبين ون حدا يوم مالتي تفترة وقاممتو تاريخاو تحستون خمتي مزحتي مزفلطوا خلاتنا ون نفلطو بتاعم زدنا قدامي وزي لك بزح حساب لعزوا داب يوحنس كحز مبرهت يولي له الحسب سب بزح يهلي بزي كاوشتو الفلط مالتي داب يوحني لاكل قدام مش كحزاب صلمات يلهلي له الحسب سب وحدي ايخونه يترحوا له استاقروا للون مالتي خلوا خمس مبرهت داب يوحني نعتي حاسبنا يلك تاوقعت لخاس اسكع حز دم مبرهت يولي داب يوحني يزول مالتي سلازي بزحون مكرنا نيرنا سولار خنا اتولو مالتي سولار ونا يخون النت قدام سلاز سولار مخنياتو تعم فتريهم نا دبنا ايو مالتي سولار صحيك صحبا يخلي امبر خمتم خالت قداماتون سولار خاطي كخل نير سلازي سولار كاتي لحسو وغناتون لا يخول مخانه مناته نغرم كاتي لي خالو مالتي سلاز تعالى مفتحي كافت اسفلت مبراهتي مسحاب يازبل حسكم تحساب زي حسكم توجسكم ناوزي زيت ممصاخم الناس سوون ترخونن عقملاو في ነገር بتاعم دس زولي بتاعم صبوي حزي ابدغنا وشطن خوينم نزي ميديا زي تكتاتلو وغناتون اننا عقم ماستواصو غور يوم يلنا عينا تسفا نغبر هستايو ليبل 2.4 مليون بحيل مبراهتي خامس توسنون افت قدام بلا حلفه خيدنا نيرنا دوكمنتر نسرح رانا يلو مالتي سلازي 2.4 مليون نمنتا يزول ترانسفورمر طرح يخوني بالوتات زرغحني اوناو مالتي شوعته شمون تبالو كافت اسفلت نفت قدام سلازي وسد نزم بالوتات زيومن
لخفل نتحيل مبرهاتي بتمثالين ترانسفورمر ون يز خلتنا 4 مليون زادلي له مالتي ስለዚህ ንምግባር ትገዳም ዓቅሚ ይውሉ አፍትካው ለሎ ማህበረሰቡን ንዚያ ዋጽዮ ክሰርሕ ዓቅሚ ድረት እዩ ንዓቅሙ ካውጽ ግን ድማዚ ለአክል ካዋጽውን ስለልጽገም አውዝ ለለና ሁላትና ኣብ ደገና ውሽጥ ለለና ተሓጋጊዝና ንክሰርሕ እዩ እዚ ትርኢት ተለው ኣብ ደገና ውሽጥ ኮይኖም ጥራሕ ተወለትን ፈተውቱና ትገዳም ተይኮን ካሊ ክርስቲያን ዝኾነ ሁሉ አደባይሆን እንኳን ዝፈልጠስ ዘይፈልጠውን ብዙሕ ሕግዝ ይልና ኢና ተስፋ ንገብር በዛ አጋጣሚ ከምዳስና ትግራይ ሚዲያውን ክገልጾ ዝደሊ ለሓጎዝ ሓዋቱውን ስለለለው ቅድመ ህዚ لحالفون سرحنا يلو أو تفلالي إيوان دوكمنتر سرحنا يو هذا نا حمشتميتي في حمشتميتي زمساتي يابزلهم يلو للخو دحري تعمت أو خبرة بعل من قرقرة لا أتوه حنت حفتنا لا نفس قدر ما إحنا مسينا إحنا ونا التحاور هم داسنا ميديا مالت بتمساسال عمت جريكا ما نوز قمتات كمن جدو كبسال كهوتا نالمن يوم زتكم أقدم زم أبوتات يناقر له ጸገም እሱም ስራአና ወን بالحالفه 10 ዓበይት ጎመታት ገዚና ወን ወሲድና ኢና ተሓቢርና ኣብ ደገለሎ ሓዋትና ሰባት ማለት ገበርት ሰናይ ዝኾኑ በተማሳሊ ወን ዘማ ቦታት ተዓርቅ ተለው አልባሳት ወን ምስን ፈልጠም ሓዋትና ተነጋገርና ናበልና ኢና በዚ አጋጣሚ ንዞም እዚ ልገበሩ ወን ካመስግኖም ይደሊ እግረ መንገዳይ ማለት እዚ ላይ ተንኽን ገብረን ዝግበአና ሓዝውን ብዙሕ ግዜ ገንዘብ ትዋጻ ኮሚቴ ጣሽ ተሎ ጥርጣረታት ሕቶታት ስለዚህ ለዓሉ እዚ ጽፍ ምኻኑ ተመረጽኩም ኮሚቴ ለኹም ዚ ኮሚቴ እዚ ተንዝ ተዋጻ ገንዘብ በስነ ስርዓትና ኦዲትና ተገበራ ናተደመራ በብል ፍጠር መድረኹን ኢፋና ሆነ ክኸይድ ክኸልኒዮ ኣብ ማሕበራዊ ሚዲያውን ብግልጽና ተገለጸ ክኸይድ ክኸልኒዮ ከምቲ ከዝውን ኣብ መወዳእታ እዞም ደሚርኩም ተን ገንዘብ እንደ ተዋጽየን ኣብቲ ገዳም እንደ ገንዘብ ኣለዋ ሽካዕ ሕዚ እንደ በጽሕነዋ እንደ ተርፋናውን ክግለጽ ኣለዎን ማለት ምኽንያቱ ዝምልከት ኣብ ደገና ውሽጥን ኮይኑ ንዚ ሚዲያ እዚ ዝከታተሉን ግልጽ ኮይኑ ተንዝ ተረፋ ምእንታን ሻማ ኢደ ይልካ ክምልእ ዘን ግልጽ አሰራራحና ተከተልና ክንኸይድ ክንኽእልኒ እና ክብል ይልደሊ ከምዳስና ትግራይ ሚዲያ ቅድም ሕዝውን 2-3 ግዜ ዶክመንተሪ ሰሪሕና አለና ሕዝውን እዚ ለማዓንቱ ዕልኒያኒ እና መድረኽ ሰሪሕና ክንለቀ ኢና በዩቲዩብ ብዳስና ትግራይ ሚዲያ أو زل لهم وجناتون تداسنا تجري ميديا اليوتيوب أعطيكم سيرش جيركم سبسكرايب جورو رأيوا وننصر حسرحتي ننجور أستوى أبز خوابي أفتم قدامات نايم فلا سرحتون سرحوا خلقت نزيد كتاتل زل لهم وجناتنا ون داسنا تجري ميديا سبسكرايب شير لايك نجوركم ناكلون خبز حين خلقتون نقدام أبيها نطرح تخونس نخلقت قداماتنا أبتجري زل له كلهم أوزن وربوتات نخحجزوا أستوى أن خطو جورو بزقات أمين قلتكو نحزن إحنا ون خلت شهر شيء كنا هنا هم داسنا تجري ميديا بزل على جن بميانا نحجزنا إنا نخد أسأله وزجبر ونشكع مودعتها زك علينا بميا ولنا دقفنا نخيدنا للحساب يخم على الفدليمان هو توانا نايل مع توانا مدرخنا يا بقولر مسمار لحلف إلكتريك مسمار لدابيو هاني ترانسفورمر لمتايو زيون لعلي خلتنا 4 مليون يلود الذي يقول له فتاوي بتكسيان فتاوي قدام دابيو هاني كل أمان هذا كريستيان حجزيو بتوينيو نايس عقمي بحنت قشة هذي خسرح خوات أي خلي أول على نون تاريخنا بيهاني ون ينفط أو عبينا ولا عبي عدي قرايا منهم أفلط بوزح واللي ماتوا الذي تاريخنا تقدمون بدم فلات ناي سسحات ولا تويا عوي للغز يلو كافش حساب قلت سوي تفلت زي تو نشتي تاريخ ولا ماتوا الذي توانا تاريخنا ينفلتيو لا نتناقلت على ترينا تمو كروكس أذنا يقرأ قدام كركوس خواتات الله لحلفة وات نيرو أنا كوزي قين ساتيفا نيرا حد من سي فولنتريو تعمي توقسنيو خذ كوزينا يقوش السلكة تقول تراح توقسو خوني وليدي بسرو تقللنا يتم تاريخنا إثيوبيا تاريخنا تجري تاريخ لنا يس تقللنا عبي عد من سي وزي كله على قبه تدلي بقولوا تدلي بحسب بقرشي إنا خنو فلق بنا وانا توفينا تبصروا بسنا أمرنا توفينا نحن صريحنا يسك سرعيو فهذه توات جورجس لولا دوز نيوخومي تتقنا تشكرنيو دي ويتصار لولا وي عبي عدو قيا بقى شخا تشكرنيو كول خونا سب حجز الغل إنا خنصح لق بنا ماتي أوزي بتاويا بقشة جزء عمز عين فلي تقدم نا إثيوبيا نا تجري باورخا كفتم بتم بينا لول بهالو وكرا 4 أبي تكسان تحدث لقنا أوزي من قنا قنا خنفتر الجبنا جبرنا حدا تالي كواتوتيس
مئة جبار بعشرة شهر رايحة ندحنا واطيهم يزي كاون تم أو وطأ للون عقمم كواطية مالتيو بتلي تقول لك إذا بجنتر بقدر الحجز تولدي نايت خابي أو كوميتنا على كتاشي تناوسع الدنيا تولدتون خامو أو زي لنا ون ببع عقمنا كلاتنا ماتيو نحن إيدي كايلنا يو أميديا تتون بدن نحن تزرق حقينو نفسي للمعسرين يلومي هم تنقص ولا ماتيو أفتو داسنا ميديا نقص ندحر بالوقين دقيق وقيني أو خلاتنا نتكلم حرام ميديا ون شر لالنا لا بقى لساتون لا سددنا كل سو كم دري نقبر تغرشي هم تلتها بوزح لأيو وحد لأيو بوزح لغوان نحن توفينا ليس رحنا لحدث ندحر اللي فلتنا يي وحد لغوان إيد كايلنا ببع عقمنا نحن وصينا أيو مبي حدا حسا حدا خلتسه خطنسس ويخلي يمكن بتلاقي كم زي بتكسيان حدا الناس اللي لكو بين خجدا يخليو جينا يخلاتنا بركة من تنكرك كلاتنا هنا خمسة فلق بقى كحد هفتن كذا 3-4 شح سوات كوينات حاورنا تصرحنا يا يمرط ماتي ذي بتلاقي بزحسه لو زي مصاب تعمي يلقود لنا بزحسه كسات فلنيو وا دابو يوحنس ندحرنا دابو يوحنس يسبت راح لكو لما تمام علم ولا مطيل سعمله توني هزت راح دخين لا فتوتكشان كيدل سعمله الذي وزي بدن بيجرنا بوزح سينا خنا مسلق بقى كابل تفعله كحجز يخلي له نايا ماتيو بوزحات عرقتي محازتي كحجز جين كجبر يا ماتيو بوزحات عرقتي محازتي بعليون حنتي كده تروح لي قناه ترجع جماي وفيا بلد ليل ساعات بعقمي الفقده كوفي يا ماتيو هم تلو تقلايا ماتيو تنا عنا فوق كنهدم كل ثلاثة جزا خنسرح خلت ثلاثة جزا خنهدم جزا منور لهلنا خلاص ساي درجة كنسرح خميدنا نولنا الذي أصلا يشتي برسنت نهبه حنتو يخلت برسنت ولا كفتنا عنا لنا هفتس حنت خميتي وكاتوتينا لس بتعم أقولي ماشي لغزانا ون عقمي لفقدا 10 شح كوصية لقصالا ون كحجز يا ماتي شعمك أرشق شعت جزاتا ترانسفورمر تجزا شعت تكل أو قلنا زقدام زي كوينة كحجزية خالات محاستي عرقتي ون لو حجزو كبرت تعيا ثانك يو ما أنا بتعمل درسي لني بتعمل ده تحجزي نغرك جزا اللي تنبر لا جزا سرح وكاس ليوس أو ساعات توصل له هذي بقدمي يشهر شيء بيني رأي خازون يشهر شيء وسخ له كاو أنت قولي لون يعني أنا أقول لهم بقولوا تيخون بقول لك نحجزينا زجاجتنا يوم أتم ناي مرحلة دخمة نيانا نيتون لهم لا أيال يكون ما نمشي قراولي تحابير ناس كنسرح نخلينا نعم أنا بقدمي شيء حجيرة نأخذ شيء قلت أشعر شاوف في اللقاء نهين كاو حنتقال علينا شو ما إلا بيواني لا خلت تميتون هاتني اللي مو مجمرة نذكر على تزي مكعب سلام أبصحنا كولي فتو ياو سماي زي فلت انتهى اليو تقال لا سيفي بال أبز حلفون تقال إلى نيرة مسني رأي أو أبز حلفش إحنا 400 قرشي أتاو غير نيرة حزون أبا يوهاني قدام زي خونا ما نمكون سلزي خل حزي أو العليو خل التشعر شيء هي له بزقات أمون نخالي بيتسب نخالي عرفتنا كحجزنا صباح خون دحر صباح بزلنا عم كافتان نولعة ناقرصنا كسبتها بيت كريستيان زيا مبرهت كسبتها أتاك ساعة مجرشة كنسرح كنوع سلزخون حزون ياو 3400 تقلالا أتاو غير اللخو كفلي فتو مالتي دقيما مكع نازل مدرخ زي وكعنا خبري دالي تو وانا نجر ناوزي تأكيد نازلنا ياو كم تعنتو سهلة حدث بقوع زخون سب ولا بعد ما يرأس ولا بعد ما يعبي مالتي زي قدس وانا نجر تحساوي تعوي نجر مالتي لذي إحنا أقول كم دك عدي كم تولد زخنا وصراحة هذا حاله نت هنشكو مزقبنا إحنا هنا مالتي كم دك عد مالت أنا ندبه هني عدي أنا مزي كم كحاجة خنس ندبه هن تاي سريحة نعدي أنت أي أوركتو أوزية أنت هاي مسوات خفيلة لنا أنا نحسس قبنا كل جزية مالتي لذي ندبه هني تاريخ خرّة لس ياو هم تعنتو زولنا يو نايتم بين تراح خرعاتي هنا نايتجراي نايتبيا يلمنا عالم خرعاتي مالتي سلازي خرعاتي لنا تراح من كحزة هناس سايخن تقومل لنا يزعوي نجار سلازي خن تقومل تخينا عارفنا نصرحني لنا مالتي مسرحة مالت خعات أيو تحاور كاتم هاخيركا أفتحادز اللي تحاسبات راح زي هناس أفتحادز اللي جنزو راح زي هناس أو كلنا زي تحاسبات أميرنا نحاده أو كلنا زي عالمينا حادث أرنينا إنا كنا عبيز جبنا مالتي
ስለዚህ ከም ዕብየት እውን ርእይተልና ከም ንሕናስ ተጋሩ ብዙሕ ታሪክ ለና ሞ ብዙሕ ኣይሰርሕናለን ግን ስኢልና ታሪክና ነገርና ክንቅመጥ ባዕልና ምስራሕ ንኽእልና ማለት እዩ ማትና ማለት ናይ ዩኒቨርሲቲ ነኸዚ ናይ ዓለማት ማእኸል ናይ ስልጣነ ናይ ምህዞ ናይ ቴክኖሎጂ ኮይነን ዘለዋ ዩኒቨርሲታት እየን ማለት እዩ እቶም ገዳማት እውን ቀደም ግን ከምኡ ነይሮም ምዃኖም ታሪክ ይሕብር ማለት እዩ ማእኸል ምርምር ማእኸል ተመክሮ ማእኸል ሃይማኖት ማእኸል ናይ ኩሉ ስነ ምግባር እዮም ነይሮም ስለዚ ከዚ እውን ኣለው እዮም ግን ቀጻሊ እውን ከምኡ ኢሎም ክቕፅል ግን ለይትን ቀትርን ክንሰርሕ ይግበአና ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ኣብቲ ውህብቶ ግዛዕ ብዙሕ ተኣሽሙ ክገብር የደልን ያው ብቐዳማይ 1000 ቅርሺ ሂበ ቀጻሊ ኣብ መድረክና እውን 1000 ቅርሺ ሒዘ ክመፅእ እየ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ውህብቶና ንእሽተን እዩ ግን እቲ ሓሳብና ግን ዓብዪ ክኾን ይግብኦ ማለት እዩ ዓብዪ ሓሳብ ማለትስ ካብ ዓብዪ ወይ ካብ ንእሽተ ዘይኮነስ ካብ ኩሉ እዩ ዝርከብ ስለዚ ስኽፍታ ሃልወና ይብሉን ስኽፍታ ፅቡቕ ስራሕ ተዝሓዝናስ ሰብ ከምዚ ክብለኒ እዩ ሰብ ከምዚ ክብለኒ ኢልና ክንስከፍ የብልናን ዋና ነገር ክኾን ዘለዎ ዓርስና ተተጋጊና ኢና ጥራሕ ክንስከፍ ዝግበአና ማለት እዩ ስለዚ ሰብ ብዝመሰለ ዝዛረብ ክእል እዩ ግን እታ ሰብ ዝዛረባስ ናይ ባዕሉ ሓሳብ እያ ናተይ ይኮነትን ማለት እዩ ሰብ ክዛረብ ተሎ ብዙሕ ይዛረብ ምስራሕ ግን ውሕድ ሰብ ይሰርሕ ግን ትሰርሕ ሰብ ይፅወት ስለዚ እዚ እውን ሕድሪ ክብል ዝደሊ ኩላህና ኢድ እንኳ እንትን ኮይና ቀትርን ለይትን ዝዒርና ዲኹም ሰልችኒ ናይ ባዕለይ ስራሕ ይኮረንለት የብልና ከም ኮሚቴ ንግዚኡ መተሓባበር ተመሪፅና ኣለና ሓራፍቲ ስርዕ ኮሚቴ ናይ ባዕሉ ምትዕራይ ንገብርና ብዝኾነ ግን ኣብቲ ናይ ህዝቢ ኮሚቴ ግን ከም ኮሚቴ ኮይና ዝኽኣልና ክንሰርሕ ኢና ማለት እዩ ሞያ ቀኒለይ እንታይ እዚ ገዳም እዚ ክናልዕሎ ከለና ዓንተወል ተወሰነ ገሊፁ ኣሎ ነይረ ህዚ ገዳም እዚ ባዕሉ ላጥረዮ ብዕድል እውን ኣስፋልቲ ኣትዩ ወይ ኣስፋልቲ ኣቃሊልካ ዝረአ ይኮነን ፅርግያ ዘይብሎም መዓት ገዳማት ዘለዉ ከመይ ጌርና እዮም እንታይ ክግበር ባበይ ይኽእተው ዝበሃል ቦታታት እውን ኣለዉ እዮም ናትና ግን እስካብታ እግራ ባዕሉ ፅርግያ ኣስፋልቲ ኣትዩ ወይ እዚ ዓብዪ ዕድል እዩ ነዚ ድማ ዝበሃል ዘሎ ትራንስፎርመር መብራህትን ምእታው ድማ ስለዚ ናይ ተወለድትን ወይ ድማ ፈተውቲ በብሃይማኖት በብእውነቱ ዘሎ ኣነ ክገብር ኣለኒ ዝበል ሰብ ክሰርሖ ይኽእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ ካብ ሕዚ እውን ደንጉና ኢና የተሓባበርናን እዞም ቆልዑ እዚኦም ነተሓባብሮ ኢና ንሰርሐኒ ያለ ምሕሳቦም ፅቡቕ ነገር እዩ ኮይኑ ግን እስካብ ሕዚ ይሰራሕናለን እስካብ ሕዚ እውን ዝበልናዮ ነገር የለን ስለዚ ብዙሕ ካብ ውሽጡ ዝተወለዱ ብዙሕ ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ኣለዉ ኣብ ዝተፈላለየ ስልጣን ዝሓዘ ኣሎ ኣብ ዝተፈላለየ ኣሜሪካ ዝተፈላለየ ዓዲ ኣለዎ ስለዚ ከምቲ ንጉሰ ዝበለዋ ላዒልካ እዩ ክስራሕ ዝኽእል በትየለ ግን ንሕና ተወሊድና ኣለና ወላ ፈቐዶ ንዕበይ ግን ኣዊና ተወሊድና ዓድና እዩ ባዕድና ጥራሕ ዘይኮነስ ብሃይማኖትና ብገዳምና እውን ንኮርዕ ኢና ስለዚ ስለ ዝኸውን ድማ ኣነ ብዘላት ንዓቕሚ 3,000 ቀርሺ ናብ ኣካውንቲ ኣታዊ ክገብር እየ ዝብል ሓሳብ ኣለኒ ስለዚ ኣብዚ ዝሰርሑ ዘለኹም ኣተሓባበርቲ ድማ ብጣዕሚ ፅቡቕ ስራሕ ክሰርሑ ዘለኹም ደሓን ደው ኢላትኩም ያው ኣጋጣሚ እኳ ድሕርና መፂና ቀዲምኩም ናብ ፀኒሖም ካብ ዓዲሽ ከዓ ንመፅእ ሳብ ፀኒሕና ቀዲሞምና እና ችግር ሁለይ ሰም ነእሙ ክብር ምስግና ይወሃብ መንባብ ዮሃኒ ተማ ዓበይቲ ሽማግለ መፅኦም እና እንታይ ክብለለይ ንሕና ብዙሕ ፀኒሕና ኣለና ዓመት ትኾን ተለይና ንዝክሮ ጥራይና ቢዮሃኒ ኣብ ዓመት ብቻ ኢና ንዝክሮ እምበይ ካልእ መዓልት ነረስዓና የና ለዛ እንታይ ኢና ንገብር ከለና ከዚ እኮ ተሓሳብስ ኣይ ሃገር ኣምላክ ማ ን30 ዓመት ኣፅኒሕና ኣለ መብራህቲ ን30 ዓመት ካቢስ ኣፅኒሕና ኣለ ጀነተር ገዝኡ ይህውና ምስግናንኡ ባቢዮሃን ባኣና ተኾንስ ባቢዮሃን ክምስገን እዩ ባዕሉ ከምስግኖ እዩ ሓዚስ ንሕግዘካ ደ ናብርየካ ደ ኢና ንብሎ ኣለና ናብርየካ ደ ንሕግዘካ ኢና ንብሎ ኣለና ንሰርሕ የብልና ኢና ተኾነ በዓል ቀዲሙሎ ክሰርሐና ይኽእል እዩ መንፈስና ኢና ንነግረልና እምበር ንሕግዘና ኣለና ንሕግዘካ ኢልና እምበር ሰርሕና እዩ ከዝለ ዳቢዮሃን ዓመት ኣስኳላ ገዛና ግዛዕበልና ኣስኳላ እንታይ ክገብርልና ዳውን ኣርጋው ዳሞ እኮ ኸይድና ኢና ዳውን ኣርጋው ዳሞ ኸይድና እኮ ኩረኮንቺ ገደል እዩ ዋታ ይኮይነን 50-60 መኪና ኢና ኣተሏት ቦታ ዋናብዛ ዳቢዮሃን ግን ታእዩቲ ችግር ናተዓድድ እዩ ናቲ ገዳም ኸይቲ ላገዳም አንተ እኮ ይነግርዎ ነይሮም ቅዱስ ያሬድ ብእግር መፂ ይብሉ ነይሮም ሞ ኣብዚያ ግን ና5 ደቂቃ ና2 ደቂቃ እያ ብእግር ክትእተይ ካብታ ስፓልት ወሪድካ ከዚ ደሞ ንሕና ለ ብገንዘብ ስንዳይን ከይህልየና እንታይ ንብሎ ወለድና 50 ለሚንስ ን50 ሰብ ገይፅን ሓደ ሸኽሚ ይብሉ እዮም ንኹላትና እኮ ክክሽሕ ታውፅና እኳስ ናብ ሰብ እንትን ይበፅሐናይ ናና ደቂ ዓዲት የኾነ ብግዛዕ ኾነ ካብ ከምቲ ንበልዎ ካብ ማንም መፂኡስ ካብ መሓድራው ክይኽእል እዩ نأجلنا أجل يولزي جزاني تسرح يقول نكيم ناي أتيسرح دبيوها إني يخبر إن بدبيوها إني مقابرنا أورا أنك جزاي ينول نقول دمانة قلنا مثلا نجين بوتصنين الناس أرعنا
خازلن دبي هاني يخونس نخالي لين خالي قدمات نفرس بيت كريستيان خنحجزنا قرشين دحرنا يبلنا له بحسب نحجزنا قرشينا أمين خزي قرشي بلنا من يبلنا ينا كان أفتنه كوا وا حدا قال عد ما ينامرين بالحسب قني خوني بعلي نامرنا له خازلا جنزه هنداين كي لنا بقولوتنا خنلفعنا خنحجزنا بجنزه حازوالا أنا حسابنا أبي هان حمشش عشي أتوخ جبرية نا كبرت يا غني ما زغرا أبي هان كأوز خلي عبث متنا حنت مدورنا لين فلتن خذ قلنا حلاوة ذاك وعنا على ثلاثة شهور أكاونت قاعدة دحين علاقتكم مجمرة نحنا نزجاوي هركن لعل كوري زوهاو نزي معلتي زي تساسينا لأبي وهاني زخون كم قدام مسير نخرأ نتي مجمرة معلتي فقدنا نزجاوي هرنا مسونا يقبع من بالخلاي نزي حساوزي حزم ثم منعسى فقديو لعلن تحتني لهم نزلنا أكون على مسكنا اليمين كاو حدا تايلو كم دق عدي إحنا أفتبوتاسو توري نمبر نتي بوتاسو نخفلت صلا حدرنا حزين بود إحنا تحتتنا مالتي سلي عنتو تاولو نيرو ناي أبيو هاني أما تأتأ وقعت تولدو لمفلات حال ناي تعدي سحتتيو خالاي إلو نايز كتمازي كاو كم هزبي كم تنبين زي حساوزي كله كفلت اللو زي تخكل حسابي صراحة نقولها تخالاي خون زخل أفتو بيت كريستيان السو زلو ممهران نايتهم دقة زموس أكلت زوهاوم أستمهرلا صنعت كان ناي مالتي مالت قدامات اللي لكع كم هاجر قداميو فلوتيو نتي كفلت زقباء أكايدا كوموديو إلنا ده بخالة عدي زلة ديمقراطات متيا يوساني خاننا لنا مالتي لابنت حدا تريست موتيو تريست نو كاستانا قد زخر بزعنا بيوهان تاريخ كما يا بيوهان نسي كما يلي تفوتيرو نتي لابنت زمتشا خايدم دحر زمتشا كاب زمتشا تموليسهم موتيوم مس بعال بيتهم مستغانيو كاوسن تنيسان صنيحن كاب خاليسه مالتي دحر موتيوم نسويتهم تقطقط وانتلو تقطقطات تلوا نايمن يزتنسي لوكا خدتلو ابا امون يزتوهاله كلمه نخايدو كاوت بسنك فرحي وا كاوزيه تنيسه الى المستوى حسكا خيدي توهيل تهصان مالتي حيزو خيدو افت قدام لعلى معوا بيوهان تبال او يقمطو مالتي امين زغاغر ود انتنيلو دحراو خيدو مستقمته تا امره حفقو ميداقو ها نمص تطبو زعبيت زي كومزي خيدو مالتي سلازي نزي تاريخ زي بدنبي انفلفيلو كناغر زخل مهور لك يدليناي مالت يدليناي مالت بتو قامقا كاسترغم زخل مالت هذه او زلو يفلطوا خوليم ግን ቱ ኮሙኒኬት ዝገብር ዘራዳዳ አካል ወሳኒ እንዲያም ገዳም ዳብ ዮሐኒ ከምቱ ዝርደና ዘሎ ብነይ ምንም ወፃኢ ከሐተና ዝግባ ብሰንኪ ሰለخለኻ ለሸግር እስፋልት አትይወሎ ሓደ ወፃኢ ቀንስና ለና ማለት እዩ ካው ዓብዪ ኢኮኖሚናትና ጽቡቕ ሓገዝ ሓደረኽናና መበል ካልኣይ ከዓ ንኣና ዘውዘሎ ሰብ ንሕና 15 ልዕሊ ተስሒብና እምበር ደቀ ዮሐኒ ጥራሕ ነቲ ገዳም ስም ክንሰርሖ ያጽግም እዩ ምስራሕ ላይ ካልዩ ግን ኩልና ሃምቱ ዘውዘሎ ሰብ ሓሳብ ተገዲሱ መፅኡ ክብፅሕ ድዩ ናተይ ዓብዪ ቤተ ክርስቲያን ናተይ ዓብዪ መኖርያ ቤተ ክርስቲያን ኢሉ ትሕብረተሰብ ይኣምን ዶ أوزي نحن نسرح سرح مالتي أو حد بيت كريستيانات ويخا أو عبيتي حرات سوزو كولو ويخا أم ميديا ويخا بيوتيوب نزاروا تحسوزينا هنا في الفيزيك بنا مالتي زي حسوزي مالت ناتنا عباي بيت كريستيان عباي دك أسر رخولا تانها هي بيا إلنا كبزي مسارتيو أنا ببوكلي خلت تشح نايم كويا مالتي ممر تخصصي بال شو بزعواز قدام زي مكان جنزب مكان بقولوت كام سرح بخالي خوابي بتعمي تفتاون تهرافن بزح سوا معديو زبوه جن بيت كريستيانيو قدامي مالتي عتم صبوق نائب يوحنا بركة حديركم نائب يوحنا صبوق من قصاص أحسيوكم صبوق صراحة تجمركم مازال لهم أكلات أملاك
أفصام يوصحهم إحنا وندقفتهم هنا تو نجر زيس كم ودأت عوات تحاورنا نصرح اللق زي قرلنا تو زواج أزل جنزون راح نايتخاب زنبر يشوفون الكاتس بيتيجبرن كلاتنا خمس غزي نفلتهم أستفعل على سيكتر نسرح بنقدر نسرح ببحالن تريزم من ونسكاب كل يخون سكاب هاجر بستفعل على ملكع التحاورنا أو وش تعدنا أو وسأ أنزله زو قرشزي بوحد نايتخاب نبارك شفن سلزي خل أماني أرتدكس وهذا بيتكريستيان زهونه كله بستفعل على ملكع زقدام زي فلتيو سمو العلي أفت بيت كريستيان وشتجن وزحت تأكب بوعلو كخيل زخيل زنورا يجورنا ين نايخلاتنا حمقيت راح ناتماو زنور زي كونس قبل علي جمير كساف تحتي تاي سرح له تاي يقول له نابلنا نايتخاب كم تولدت متأنون بحساب يكون بستفعل عليه ملكع بزي مدقافنات ودقت هقات إمنا له سللاقات أمنا بو تهترف مالته يكون لقص ألقن خمجينا نما حشي الناس بو صراح جميرنا لنا عاوزي بستخال لنا متأن أنكرنا خنسرح خمسة لنا يا حساب يقل دلي موتو جنزم موسى ياو أبز حلفة بسما بيوهاني قات أم قدمي لي زاروني رحويو بسمت ولادي إلنا حدا شيء حين نامت إنا حزون بستخال متأن راح بجنزم ما هذا يكونس بستفعل عليه ملكع كافزا حزي جميرنا يعني ناس كم مودعتها بحسب بقولوت قن حجزنا لحزقن 3 أكاونت كاتو أنا بوجناي فقادني أيه كم مودعتها تسر حساب زودون أو جنزو قدام زي الله إيش أنا هون قد أم خينو أو زرزرة نأبيه هن قدام بقدمي حدش حرشي يبلغه حزبنا بكسالي حدش حرشي حزيك مسيه ساعة هذه ساعة من نقاس زرخونا يجنزب أبانك زنورة 500 شح كحبرة السب زنورة أو استفعل عليه تطرقم زنورة بانكم زنورة 500 شح 5 زنورة ندقنا كحبرة السبنا كفتو نواري زتواصل 5 شح تدمير 550 شح ناي حزب زتواصل أو حزب زرخونا يجنزب له أو كل تي مدرخ زرخونا يوز مدرخ زي دمو ناي مجمريا 10,400 10,400 ناي نومعتي 5,100 تقلالا 6,800 أرشي أواسينا لنا وزخلتي مدرخ مالتي تقلالا بتناي حزبن تناي ختمان أنزلو بناي تقلالا ناتوسا 6,800 أرشي أو أكاونتنا بقال زاتون دماميرنا زي بس إحنا لنا ساعة زي 6,800 تاوزي تغطي لين تأخذ زللي نندب بهاني زخون عبدك هلو بزميريا زي زكاتل سبنت علينا سمع بملو إجامو بزع إجامو كوفي نحنا تلاوكو تنا أكاونت قطرنا نندب بهاني اتول حادشح 14 سسان شوعتن 30 كلتة 36 يات بلا أكاونتنا ناوزيا أتيو بمولو نقد نايتبيا نقد بانكي مخاننا قلتنا نزيا مساعتهون بستفال على من قد درسي زدليون درسي مسانا أفتخمتي زركم مخانون دا قلتنا بزي بمولو متحبارو ناي هايمنتاو قديتانا نواصا يلاو اما زي لوز معلت زي لوز بروح معلت لاو علنا انا تزرا حمزرا خوين تودي اي مالت اي انا طرح مسقنايه نحواتي لا اتخم لعبيت لنا اشت مسقنا طعم حمزل ولا يعمل لي يري هبلنا قمكم زي لما يتبرهان ملي قرا كم تتحس دماني زي رئينا خالي نقصلو اللي يخون طعم نحمسكن كيالي هاد خالي نجار كاتا قليسيو تلقى أجن زي هريا في السماء نفس مكحاتي يهرب طعم عبي مسكنا عبي نجاراتي مو في السماء ياري النام على تأيي